بونجور، ازيكم عاملين ايه؟ ان شاء الله في الفيديو ده هنتكلم على البويسانس انتير نيجاتيف. بويسانس نيجاتيف يعني حاجة بتدل على انه الرقم ده مش في مكانه. يعني انا لو عندي 5 بويسانس موين 2، دي معناها انه السنك دي مش في مكانها. يعني ايه مش في مكانها؟ يعني بعتبر انها سور 1 واشقلبها، انزلها تحت، اطلع الان فوق وانزل السنك تحت واشيل الموا. طب لو انا عندي كده 2 فوا 5 puissance moins 1 مثلا، ده معناه ان انا انزل ال 5 puissance moins 1 تحت. طب تحت مين؟ تحت الدول، لان هم اصلا فوا بعض، فكأني عملتها ديفيزي. puissance 1 مش بيتكتب، يبقى 2 sur 5. او انه ممكن يكون عندي 2 fois 5 puissance moins 3 مثلا sur 5 puissance moins 4. ايه اللي حصل هنا؟ دي بالموان فدي مش في مكانها، دي كمان بالموان فدي مش في مكانها. فممكن اعمل كده 2 فوا دي تطلع فوق تبقى 5 بويسانس 4 فوق، و 5 بويسانس موان 3 تنزل تحت 5 بويسانس 3. طب تعالوا نشوف الاكزامبلات اللي عندنا عشان نفهم منهم هنعمل ايه. لو انا عندي ب بويسانس موان 1 ل 2 بويسانس موان 3، اعمل ايه في حاجه زي دي؟ انا ممكن اشقلب عشان الموان واشقلب عشان الموان، بس طب ما انا افكر الاول، مش اسهل اعمل بويسانس فوق بعض؟ ما بويسانس فوق ايه بويسانس، بنعملهم فوق بعض. موان 1 فوق موان 3 تدي 3، يعني ب بويسانس 3. خلاص هي مش محتاجه تتشقلب. طيب لو انا عندي دلوقتي 3 x puissance moins 1 de tout puissance 2. ال 2 دي بتنزل على 3 وبتنزل على ال x، فتبقى 3 puissance 2 في x puissance moins 1 fois 2 بموان 2. x moins 2 يعني مش في مكانها، و 3 puissance 2 يعني 9 مش في مكانها، يعني تنزل تحت، فتنزل تحت الايه؟ ال 9، يبقى 9 sur x au carré. طب لو انا عندي حاجة زي دي 4 puissance moins 2 فوا 4 بويسانس 5، انا ممكن اعمل حاجه من اتنين. يا اما اعتبر ال 4 بويسانس 2 موان 2 دي مش في مكانها فتنزل تحت ال 4 بويسانس 5، يعني 4 بويسانس 5 سور دي تنزل تحت تبقى 4 بويسانس 2. وبعدين اعمل، مش لما يبقوا حاجتين ديفيزي بعض والبويسانس مختلف اعملهم موان بعض، يبقى 4 واحده بويسانس 5 موان 2 يعني 4 بويسانس 3، يعني تطلع 64 في الاخر. او انه ممكن من الاول اقول مادام بينهم فوا يبقى اعمل بويسانسات بلس بعض، يعني 4 بويسانس الموين 2 بلس 5. شايفين انا عملت ايه؟ موين 2 بلس 5 تطلع 3، يعني 4 بويسانس 3 يعني 64 برضو. فممكن بكذا طريقة، المهم ان انا اطبق القوانين بتاعتي صح. يعني انا لو عندي دلوقتي 3 بويسانس 7 فوا 3 بويسانس موين 3، انا ممكن انزل 3 بويسانس موين 3 تحت واعملهم 1، او ممكن على طول اقول ان دي 3 دول فوا بعض، يبقى اعمل الست بلس الموين 3 هتديني 4، يبقى 3 بويسانس 4 تبقى ايجال 81. تمام. طيب ممكن كمان يبقى عندي بروبلم زي دي اكبر شويه، يبقى عندي 7 puissance moins 2 fois 7 puissance 5 sur 7 puissance 3. اسهل طريقه دي بدل ما اقعد ابدل واطلع وانزل ان انا احل في الاخر اشوف لو محتاجه اطلع او انزل. يعني ايه احل؟ يعني هما كلهم من باز، كلهم سات، يبقى اخد السات بره، اللي فوق بعض فوق، اللي فوق يبقى بالبلس. يعني ايه بالبلس؟ يعني بنفس السيني بتاعته، يعني موان 2 بلس 5، وبعدين ده اللي تحت يبقى موان 3. لو حسبت دول على الكالكولاتريس هيطلعوا 0، يبقى 7 بويسانس 0 اتجال 1. طب واحدة كمان، لو انا عندي دلوقتي 8 فوا 8 بويسانس موان 2 سور 8 بويسانس موان 3، هاخد ويت واحدة لان الويت متكررة اللي هي من باز، يعني هنا كأن فوقيها 1 فتبقى 1 بلس موان 2 وبعدين موان الموان 3، يبقى 1 بلس موان 2 موان اللي تحت، اللي فوق كله بالبلس اللي تحت كله بالموان، حتى لو كذا واحدة يبقى 8 بويسانس دي هتبقى موان 4. 8 بويسانس كام؟ موان 4 موان 2 موان 3، لا سوري، موان 2 بلس 3 1 بلس 3 4 موان 2 2 تبقى 8 بويسانس 2 يعني اتجال 64. طيب لو انا عندي حاجة زي دي 4 puissance moins 2 fois 3 sur 4 puissance 5 le tout puissance moins 3،
اعمل ايه في حاجه زي دي؟ نخلي بالنا ان مش كلهم زي بعض، في 3 مختلفه، لكن الاتنين اللي زي بعض ممكن اعملهم مع بعض. يعني ممكن اقول ايجال كده، دول ديفيزي بعض، يعني 4 وهحط موان 2 ودي سور تحت يبقى موان 5 فوا 3، كل ده بويسانس موان 3. 4 بويسانس ده يعني 4 بويسانس موان 2 موان 5 تبقى موان 7 فوا 3 بويسانس، كل ده بويسانس موان 3 في الاخر. موان 3 توزع تنزل هنا وتنزل هنا، يعني 4 بويسانس موان 7 فوا موان 3 تدي 21 فوا 3، وهتتساب على كده ان دي هتطلع اجابه عظيمه جدا بالكالكولاتريس. تمام. طيب ممكن يديني ايه كمان؟ هكتب لكم كام اكزامبل كده ونعملهم مع بعضين. معانا كام اكزامبل اهو. لو انا مثلا عندي كده بظبط اللي جوه الاول، مادام اجراج زي الاجراج يبقى اخد اجراج واحده واعمل دول ديفيزي بعض، يعني اعملهم موان بعض. 5 موان 2 تبقى 3، كل ده بويسانس موان 3، يعني اجراج بويسانس 3 لو 2 بويسانس موان 3. 3 فوا موان 3 بموان 9، يعني اجراج بويسانس موان 9. بتبقى حاجه لوحدها بعتبرها سور 1، تبقى 1 سور اجراج على بويسانس 9. تمام. طيب لو انا عندي حاجه زي دي n puissance moins 3 sur n le tout puissance moins 2، كلهم n، اخد n واحدة فوق moins 3 تحت 1 يعني moins 1 لان انا بعمل moins للي تحت، le tout puissance moins 2 يعني n puissance moins 3 و moins 1 تبقى moins 4، كله puissance moins 2 يعني n puissance moins 4 fois moins 2 هتدي 8، يبقى n puissance ايه 8. طيب هنا اهو a puissance moins 1 sur a puissance 4 تبقى a puissance moins 1 moins 4، كل ده puissance 2. moins 1 moins 4 تبقى puissance moins 5، le tout puissance 2. moins 5 fois 2 تبقى moins 10، يعني a puissance moins 10. اي حاجة بالموان اعتبرها sur 1 تبقى 1 sur a puissance 10. تمام كده. هنا اهو دي puissance moins 3 sur دي puissance moins 5، دي واحدة خد البويسانس اللي فوق موان اللي تحت، اللي تحت بالموان يبقى موان موان 5، هتبقى دي بويسانس لو عملنا ده على الكالكولاتريس تطلع 2. اكس بويسانس موان 1 في اجراج او كاري تبقى الاكس بويسانس موان 1 مش في مكانها، يبقى اجراج او كاري تفضل والاكس بويسانس موان 1 تنزل تحت اكس. هنا كل ده بويسانس 2، يبقى 2 تنزل هنا وتنزل هنا، 2 في 2 تبقى 4، يعني a puissance 4 fois a puissance moins 5 في 2 بموان 10، يبقى a puissance 4 plus moins 10، 4 plus moins 10 تبقى a puissance moins 6، يعني تنزل تحت لو في 1 يبقى 1 sur a puissance 6. طب يا مدام انت وزعتي البويسانس، كنت قايله فوق بنجمع، قلت نغير. طب لو عملناها كده يبقى a واحده 2 plus moins 5 تبقى moins 3، le tout puissance 2 moins 3 fois 2 تبقى moins 6، يعني برضو 1 sur a puissance ايه 6. x puissance 3 fois x puissance moins 5 هحط x واحدة وهجمع البويسانس 3 plus moins 5 تبقى x puissance moins 2، يعني تبقى sur 1 يعني 1 sur x au carré. تمام كده. يبقى ده كده اللي احنا عايزينه. اعتقد كده ان احنا قلنا كل الافكار الخاصه بالبويسانس الانتير نيجاتيف والنون نيجاتيف وكل حاجه، ده كل اللي داخل في اكزامان مارس كالجبر. ان شاء الله الفيديو الجاي نبتدي الجيومتري مع بعض. ميرسي ليكوا خالص وباي باي.